السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ومبروك عواشر عليكم، ان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة وباش تمنيتو. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم la sauce tomate اللي غادي ترافق بيتزا ان شاء الله هذا رمضان ان شاء الله بحول الله. فرجه ممتعه، نتمنى يعجبكم الفيديو. كما كتشوفوا هنايا عندي مطيشه حمراء، الاحسن مطيشه تكون حمراء، تكون شوية طايبه. غادي نغسلوها ان شاء الله، غادي نغسلوها مزيان. غادي نديروها ان شاء الله في الكيكوط، غادي نقسمها على جوج باش تطلق الماء ديالها، باش بلا ما نضيف لها الماء. ان شاء الله نتلاقاو من بعد. هيا من بعد ما غسلناها مزيان قسمتها باش هكذا باش يسيل الماء ديالها مزيان. الا شفتوها ما سالش منها الماء بزاف، تقدروا تضيفوا لها شوية ماء، تضيفوا لها غير شوية ماء باش ما تحرق لكمش. ان شاء الله غادي نديرها انا بلا ماء وغادي نشوف واش نحتاج الماء ولا ما نحتاج، وها نتوما معايا. هنايا راني درتها فوق البوطه وغادي نشوف من تطبخ باش تطلق الماء ديالها ولا ما تطلقش، عاد غادي نشوف واش نضيف لها. كما كتشوفوا هنايا فانا ما درتش الماء، بدات هي تطلق الماء ديالها. كما كتشوفوا كنبقاو نحركوا مع التحريك المستمر. هنا كما كتشوفوا درت الماء يغلي باش نعقم فيه القراعي، وغادي ندير شوية خل، ملعقة صغيرة خل، كما كتشوفوا هي طلقت الماء ديالها. من كيغلى الماء مزيان غادي نديرو القراعي. غادي نعقدو القراعي، غادي نخليهم كيستقطروا. القراعي ديال غير تاع الماء تمسح. من بعد ما طابت فغادي نخليوها تبرد وغادي نطحنوها ان شاء الله، عاد غادي نصفيوها. فهنايا تقطع لي واحد الجزء، تخليوها تبرد مزيان وتطحنوها. كما كتشوفوا ضروري ما نصفيوها باش كيتقلع داك الجلف ديال المطيشه كما كتشوفوا. وكردوها فوق البوطه، نزيدوها واحد طيبة. فانا هنايا هاد la sauce tomate غادي نخليها فقط البيتزا، غادي نضيف لها شوية حبه كحلة، فلفل اسود، وغادي نضيف شوية ملح، وغادي نضيف الزيت. نتوما الا كنتو باغيين تخليوها للحريره ما تضيفوا لها حتى شي حاجة، الا بغيتو تضيفوا غير الملح وتكملوا. فانا هذه بغيت نخليها خصوصية للبيتزا، علاش ضفت لها هاد المكونات. كما قلت لكم انا غادي نخليها البيتزا، فضفت لها ايضا ملعقة سنيده. هاد الاضافات اللي بغى يضيفهم، اللي ما بغاش داكشي كل واحد واش كيبغي يدير. هنا من بعد ما تعقبوا القراعي نشفوا مزيان، فضروري كتمسحوا هذاك الجناب وكنبلعوهم مزيان. فهنا الماء اللي غليت فيه القراعي غادي نبلع القراعي مزيان، وغادي نولي نردهم هنا باش يزيدوا يتعقموا مزيان، باش نتاكدوا بانهم ما غاديش يخسروا لنا. غادي نخليوهم يغليو غليه وغادي نطفاو عليهم ان شاء الله. وهذه هي la sauce ديالنا من بعد ما طابت. كما قلت لكم انا فقط غادي نخليها للبيتزا. وهذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون فيديو خفيف على قلوبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في القناة وتشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء ديالكم. وشكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.